عدد كبير من الأشخاص يعانون من السحر المرصود أو سحر الرصد أو المعروف بالسحر النجمي. طيب وهو قصدي وليس السحر السحر عادي لكي لا يقوم حاجة شخص معها. بفكه، وقد يسبب هذا النوع من السحر في إصابات مرضية خطيرة مثل مرض القلب. واقرأ في هذا الحليب سورة الأنبياء 3 مرات وتشرب منه 3 أيام على الريق، 3 أيام على الريق. توكل على الله عز وجل واعمل ما سطرت لك. سطر عجب. على فكرة هذه الفائدة مأخوذة من الصدور ليس من السطور. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته، عائلتنا الكبيرة في قناة أسرار علم الباطن. عدد كبير من الأشخاص يعانون من السحر المرصود أو سحر الرصد أو المعروف بالسحر النجمي، وهو عبارة عن توكيل لأرواح شيطانية لأذية المراد سحره. موضوع رائع جدا، شيق جدا، به معلومات كثيرة جدا وبه فوائد رائعة جدا. السحر الرصدي باختصار بياخذوا شيء من أثر الشخص المستهدف، يكون مثلا ملابس بتاعه فيها العرق بتاعه، أو ياخذوا حذاء أو شيء في أثر المصاب. بدون هالأشياء هذه لا يمكن إكمال هذا النوع من الأسحار، ويقومون بالرصد. الرصد هو ياخذون الاسم بتاع الشخص والاسم بتاع الأم بتاعه، وعن طريق بعض الحسابات تعرف بالحسابات التنجيمية يقومون من خلالها بمعرفة طبعه. يقول لك هذا طبعه مائي أو طبع ترابي أو طبع ناري أو طبع ريحي. وغالبا يكون الهدف من هذا النوع من هذا السحر أول شيء تعطيل أمور المستهدف. يعني شوفوا شخص ماشي كويس، ما عندوش مشكلة، شغال كويس، يعني يقول لك هذا، يقول لك أنا أعمل له سحر رصدي. طيب ليه سحر رصدي وليس سحر عادي؟ لكي لا يقوم شخص بفكه ولكي يتجدد لوحده. السحر الرصدي يتجدد تلقائيا، يتجدد لوحده، ويقومون به خاصة لأمور التعسير الكامل والشديد للأشخاص، خصوصا في العمل، في الرزق، في الذرية، في الزواج. أو يكون هدفه تمريض الشخص المستهدف وإلحاق الشر به وتدمير كل علاقة له سواء مع أهله أو مع المجتمع. وحينما أقول تمريض فمن الممكن أن يكون أن هذا النوع من السحر يجيب لنا أمراض قد يحتار الطب الحديث معها، ما يفهمش حاجة معها. وقد يسبب هذا النوع من السحر في إصابات مرضية خطيرة مثل مرض القلب. الإنسان اللي يصير عنده دقات القلب غير منتظمة أو دقات القلب سريعة أو يعني شيء يجي كذا. ممكن كذلك يجيب مرض السرطان أو غيره من الأمراض العضوية التي قد تظهر بدون سبب وتظهر بصفة مفاجئة. وغالبا عندما يقوم الساحر بهذا النوع من السحر ويرصد كما أسلفت الطبع والمزاج والبرج والمنزلة الفلكية والمنزلة القمرية، فإنه يقوم بشيء اسمه التكسير. فيقوم بالتكسير هذه الأسماء أو هذه الحروف ويولد من خلالها، ويعقد على هذه الأسماء الروحانية 7 عقد ينفث فيها 7 عقد أو 9 عقد، وهذه العقد تخاط على الهالة المحيطة بجسد الشخص المستهدف. وهنا يقوم هذا الساحر بعمل هالة خيالية جديدة تحمل تلك العقد. هذه الهالة الخيالية الجديدة التي يقوم بتنزيلها على هالة الشخص عن طريق السحر، عن طريق هذا الرصد، تسمى شبكة العنكبوت. وأول ما يكتمل هذا العقد يتغير طبع الشخص ويصبح لديه تواصل مع مع تلك الأسماء التي كان يعزم بها ذلك الساحر أو هذا الشخص الذي قام بهذا العمل، والتي غالبا يكون قد كتبها أو وكل بها. يقوم بتوكيل أرواح سفلية بخدمة هذا السحر. يعني من يقوم بالسحر المرصود أو السحر النجمي يكون لديه علم، ليس واحد هكذا يجي يقول لك أنا بقوم بالسحر النجمي أقوم بالسحر الرصد. لا، السحر النجمي أو السحر الرصدي الإنسان يلزم يكون عنده علم في أبواب التنجيم ومعرفة جيدة جدا في الطبائع والأمزجة، ومعرفة جيدة جدا في المنازل القمرية، ومعرفة جيدة كذلك في التعمير والتكسير واستنطاق الجمل لإخراج أسماء القرناء والخذام والحكام عليهم.
بعض من يقوم بتركيب هذا النوع من السحر قد يضعه أو يجعله داخل دمية، تلاقيه ياخذ لعبة طفل من الأطفال ويحطها جواها، خصوصا إذا كانت هذه اللعبة لعبة بشعة، الوجه بتاعها بشع أو غيره. فسبحان الله تجد أن المصاب يصبح لديه أحلام، يحلم كل يوم بهذه اللعبة، يشوفها في المنام بتاعه، هذه المنام يتكرر عنده ويدخل في تلك الهلوسة العقلية، يرى معها أحلام مزعجة قد تحرمه النوم. في ناس نعرفهم كانوا مصابين بهذا السحر النجمي أو السحر الرصدي، يقول لك أنا أستطيع النوم، أول ما ينام يشوف كأنه حتخبطه سيارة، أول ما يغمض عينيه يشوف كأنه فيه شاحنة قادمة إليه حتضربه، يشوف الأنوار بتاعه كأنه ضوء في الظلام، ويشوف كأنه أنوار بتيجي عنده، فيخاف، يصير عنده ذلك الهلع ويصير عنده ذلك الخوف. سبحان الله. وهذا النوع من السحر كما أسلفت يعمل كهالة مزيفة، يعني الطاقة بتاعت الإنسان كلها بتتغير مع هذا السحر هذا. وهذه الهالة المزيفة تكون له شبكة بها عقد تغطي كافة جسده فوق الهالة الحقيقية لهذا الإنسان. وهذه الهالة المزيفة تنفر خلق الله عز وجل من هذا المصاب، يشتروا البشر يكرهونه بدون سبب، ويصير مع عوارض قوية جدا وموانع قاتلة. وكلما تقوت هذه العقد التي تم بناؤها عن طريق هذا السحر تقوت في هالة هذا الشخص، إلا وصارت تتكاثر وتتضاعف لوحدها، وقد يصاب ذيك الساعة المصاب بحالة تشبه حالة الجنون والعياذ بالله. لا يريد أن يغسل جسده، مثلا تشوف أن لحيته صارت طويل يقول لي أحلق، يقول لي مش أحلق، روح أحلق راسك مش هحلقه، أظافره الطول، قطع أظافرك مش عاوز يقطع، ويصير يصيح. عندي صلاة المغرب، أول ما المغرب يأذن يصيح عاوز يخرج من البيت، يصير عنده ذلك الهيجان الروحي والعقلي والعياذ بالله. هذه الأشياء تكون شبيهة بالجنون أو بسحر الجنون. ديك الساعة يكون فيه تحكم لهذه الأرواح السفلية حث بحياة وتصرفات والقوة العقلية لهذا الشخص، تكون هذا التحكم طاغي وبشكل كبير جدا. الحاجة الوحيدة التي يلزم تعرفونها أن المصاب بالسحر الرصدي أو النجمي لا تتلبسه الأرواح السفلية، ما تكونش داخل جسده، لا تتلبسه، لكنها تكون خارج الجسد، وعملها يكون على الهالة الخارجية ليس داخل الجسد. وتتحكم هذه الأرواح السفلية بقوة في الرجل اليسرى، وهو يسمى مركز القرين. الأخوة الرقاة الذين يسوون الرقية الشرعية أو المعالجين لما يبدأ القراءة على المصاب قد يرى اهتزازا في الرجل اليسرى للمصاب، أو يحس ذلك المصاب بألم في تلك الرجل. أحيانا حتى لو قرأت 60 حزب كلها، خذ القرآن كله تقرأ على هذا المصاب، لا تظهر عليه الأعراض المعروفة بالمس والأعراض المعروفة بالتلبس. هنا يجب أن يكون المعالج متمكن حتى يقوم بفك العقد بطريقة روحية، أن العقد تكون خارج الجسد، وهذه العقد خارج الجسد عندها طريقة مخصوصة لإزالتها. شيء بالنسبة للسحر، العمل بتاع السحر 90% من السحر لا يكون داخل الجسد، يكون فقط في الهالة، يكون بعيد عن جسم الإنسان. يجب فقط على المعالج أن تكون له المعرفة الكاملة في هذا الباب. غالبا يقوم السحرة بوضع هذه الأسحار في أماكن يصعب تخمينها، يعني لما يركب السحر وينتهي وكل حاجة تكون طيبة وليلتك بيضة وما عندناش مشاكل، يروح يسوي هذه الأسحار في أماكن بعيدة، في أماكن يصعب تخمينها أو حتى الاقتراب منها. يروحون مثلا يدفنونها في المقابر أو أعالي الجبال، أو يرمونها في البحر، أو يضعونها في الأنهار ليصعب الوصول إليها. أو هو يسكن في مدينة، يسكن في شمال مثلا في شمال الدولة والسحر بتاعه في جنوب الدولة أو شرقها، هو معمر وصل لهذه المدينة ولا عمره حتى شافها، بس السحر بتاعه معمول هناك. السحر الرصدي هو السحر متجدد لوحده، يسمى رصدي لأنه يقوم بالتجدد لوحده، أي أنه يتجدد مرة في كل سنة تقريبا، ويتجدد تلقائيا.
خصوصا إذا كان معقود بالذم. معقود بالذم أن لما يكون عليه مذبوح عليه قطة أو فرخة أو دجاجة أو عنزة أو غيره، هذا يسمى سحر مختوم بالذم. وبالتالي حتى إن قام الراقي مثلا بمعالجة مصاب بسحر الرصد، فإن هذا المصاب تحصل له انتكاسة بعد العلاج بمدة، ليس لأن الراقي ما يعرفش يعالج، لا، لأن السحر الرصدي يتجدد لوحده ويصير عنده ذلك التجدد من كل مدة لمدة. وفيه أسحار رصدية تسمى الأسحار القمرية. هذه الأسحار القمرية تتجدد لوحدها كل شهر، يعني أول ما يبدأ القمر في الصعود أو النزول تجد هذا السحر يتجدد لوحده. لأن مثلا من قام بعمل هذا السحر عمله يوم الثلاثاء في الأسبوع الثالث من الشهر العربي، فإنه في كل يوم ثلاثاء من الأسبوع الثالث من الشهر العربي يتجدد وينشط هذا السحر لوحده. حتى لو أبطلته يتجدد تاني لوحده وينشط لوحده. سأعطيكم إن شاء الله تعالى الطريقة الصحيحة التي توقف تأثير السحر الرصدي أو النجمي. حتوقف بإذن الله تعالى 40 سنة، لأنه في حالة وجود سحر رصدي يجب إبطاله. فإن تعذر بسبب بعده أو بسبب عدم كفاءة المعالج أو الراقي ببلدك، اتبع هذه الطريقة. سيتوقف بإذن الله تأثير ذلك السحر كما أسلفت، والتوقف هذا سيكون لمدة 40 سنة، 40 سنة كاملة لا يؤثر فيك هذا السحر مطلقا، وتعيش حياتك بشكل عادي جدا وتتخطى كل التأثيرات. فيمكن إعادة العملية كل 40 سنة. الله يديكم طولة العمر وتسووها كل 40 سنة إن شاء الله تعالى. فأقول بإذن الله هذا الإبطال سيكون على مرحلتين. مرحلة رقم 1، المرحلة الأولى، خذ نصف كيلو اللدون الرقيق. اللدون الرقيق هو الرصاص الرقيق، هي تكون عبارة عن صفحة من الرصاص الرقيق أو اللدون الرقيق. وضع فيها قطعة من الشب الأبيض. الشب الأبيض تقريبا 25 جرام من الشب الأبيض. وضع فيها قطعة من الجاو الأحمر أو الأسود، يعني لو ما لقيتش أحمر حط الأسود، تقريبا 5 جرام. وضع فيها تقريبا 5 جرام من الفاسوخ الأسود. لو ما لقيتش الفاسوخ الأبيض يمكنك أن تضع الفاسوخ الأسود. لو لم تجد الفاسوخ أصلا في بلدك فيمكنك أن تعوضه بحصلبان أو صلبان نقول عليه في المغرب. وضع الجميع على النار حتى يذوب ذلك الرصاص. حطه في كسرول كذا أو بتاع حديد وذوبه إلى غاية ما يذوب. بعد ما يذوب يصير بإذن الله مثل الماء، تجعله بين رجليك، اوعى يحرقك، يعني توقف تحطه بين رجليك بإذن الله وتصب فيه ماء ورد مخلوط بالحليب. وبعدين تشيل ماء الورد والحليب هذا المخلوطين من هذه التركيبة هذه، وتعيد تسخينه هذا اللدون الرقيق مع الشب الأبيض، تعيد تسخينه مرة ثانية لغاية ما يذوب. ولما تسخنه تعيد إطفاء نفس الحليب وماء ورد هو نفسه. تسوي العملية هذه لمدة 3 مرات. هذا الماء والحليب اللي هو مخلوط راح إن شاء الله تعالى نغسل به الجسم بتاعنا. يغسل به الجسم من فوق إلى تحت. امسح به جسمك من فوق إلى تحت وبعدين شل جسمك. بخصوص الزوائد اللي راح تبقى من الرصاص ومن الذائب فيمكن رميها في مكان فيه زرع أو دفنها في مكان فيه زرع، لا يوجد مشكل أبدا. ثاني حاجة أو العملية الثانية التي نقوم بها هي حليب عنزة سوداء. العنزة السوداء التي لا أثر فيها، ما يكونش فيها أثر مطلقا، وهذه حتلاقيها إن شاء الله تعالى موجودة بكثرة. يكون فيها حليب، تأخذ منها حليب بإذن الله تعالى، واقرأ في هذا الحليب سورة الأنبياء 3 مرات، وتشرب منه 3 أيام على الريق. 3 أيام على الريق. توكل على الله عز وجل واعمل ما سطرت لك. سطر عجب. على فكرة هذه الفائدة مأخوذة من الصدور ليس من السطور. بخصوص حليب العنزة السوداء، حليب العنزة السوداء أكرر لا يكونش فيها أثر مطلقا. إذا كان عندك ولد يعاني من الجعرة، يعاني من الصداع، يصير كل مرة يصيح ويصير عنده ذلك، نقول عليه في المغرب يعاني من الجعرة أو الخيال، عنده عصبي، اقرأ في هذا الحليب سورة يوسف مرة واحدة واطعمه منه كل صباح لمدة 3 أيام على الريق.
سوف تزول عنه بإذن الله ويصير عادي جدا. نفس الحليب إن شرب منه من يعاني من السحر المأكول، يعني يكون عنده سحر مأكول، عنده ذلك التوكال، يشرب منه في الصباح على الريق، يأخذ نصف لتر بإذن الله ويقرأ عليه سورة الصفات مرة واحدة وسورة الطارق مرة واحدة، ويشربه مرة واحدة، يشربه دفعة واحدة هذا النصف لتر، فإنه يسترجع سحره فورا. ديك الساعة يصير يرد ديك السحر فورا. ويكرر هذه العملية إن شاء الله لمدة 3 أيام فإنه يشفى منه بإذن الله تعالى. أحبابي في الله، الفوائد لدينا كثيرة جدا، وإن شاء الله تعالى اللي يسألوني يقول لك طيب يا أبو شاهين سوي لنا المباشر، إن شاء الله تعالى لما تصل القناة إلى عدد لا بأس به من المشاهدات والاشتراكات سنقوم بالمباشر بإذن الله تعالى. أحبائي في الله، تقبلوا فائق المحبة والتقدير، والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.